عسلامة ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في خير ونعمة وصحة وعافية الناس الكل يا ربي. شنحوالكم؟ لابس عليكم؟ توحشتكم برشا برشا برشا، عندي غيبة طويلة طويلة ما هبطت حتى فيديو. رجعت لكم اليوم بعدك الغيبة بحويجة بنينة، حويجة سهلة، باردة. الناس الكل تحب هكا في الصيف حويجة تحضر فيسع فيسع وتكون باردة، الفطور الصباح والا القهوة العشية. ان شاء الله يا ربي وصفة اليوم تعجبكم. نستنى كومنتاريتكم وتشجيعكم ليا باش نرجع لكم بالوصفات البنينة. نبداو اليوم باش نعملوا مع بعضنا خبزة الهواء، خبزة بسكوي، كل واحد كيف يحب يسميها، اما façon على طريقتي انا سهلة على الاخر. المقادير هوني، عندي قهوة عربي، طيبت القهوة عربي. اول حاجة طيبتها في الوصفة متاعي قهوة عربي وخليتها تبرد باش من بعد كي نحطوا فيها كعبة البسكوي ما تتفتفتش. الكريم اللي باش نحشيو بها الجاتو متاعنا، باش نعمل ال crème chantilly. عنا crème chantilly، عنا الزبدة، ماذا بيكم زبدة مش مارجرين، وكعبتين yaourt flan، وعندي اللوز، خديت شوية لوز، هروشته. ماذا بيكم يكون لوز مهروش ماهوش مرحي على الاخر باش نزينوا بيه. تنجموا تعملوا حتى كاكاويه، اي نوع فيك انتم تحبوا، كيما تنجموا ما تحطوش زاده. للبسكوي بالطبيعة بسكوي سيده، كي نقولوا خبزه هواء نقولوا بسكوي سيده، تنجموا تعملوا انواع اخرى اما راهو بالسيده ابن. وفما زاده السيدة اللي بالقمح يظهر لي زاده بنين بنين على الاخر، اما انا اخترت النوع هذايا التقليدي اللي نعرفوه الناس الكل. donc خديت 3 باكوات كبار وزوز صغار، على خاطر ماذا بيا نبدا عندي بزايد خير مني نبدا ناقصه في الوصفة نتاعي. وللزينه خديت زوز باكوات صغار Grain d'or chocolat باش نزينو بيه الجاتو نتاعنا من فوق. وخذيت الصوص هذيك، sauce tiramisu زاده باش نزين بها. تنجموا تختاروا شوكولا، اي حاجة تحبوا نتوما على ذوقكم كيما تحبوا. كهو هذه هي المقادير كيما تشوفوا فيها سهلة على الاخر. ونبداو مع بعضنا بالوصفه متاعنا. باهي، اول حاجة هوني باش نحضر ال crème chantilly متاعي، بالطبيعة حطيت انا زوز باكوات ونحطوا عليها الحليب البارد، ماذا بيكم ما يكونش سخون، ونقعدوا نركضوا نركضوا حتى لين ال crème chantilly تطلع لنا. شوفوا انا هوني باش نعمل طريقتين. الطريقة الاولى باش نعمل الكريم تاع ال crème chantilly وال flan، وباش نعمل زاده الطريقة التقليدية اللي نعرفوها الناس الكل، اللي هي الزبدة نركضوها مع السكر، نخلطوها مليح مليح. هذيك ابن وصفه انا الحق تعجبني. فما شكون يحط الكريمه، crème pâtissière، كل واحد ويعني والطريقة نتاعو، اما انا عملتها بالطريقة هذه. تحبوا تعملوا كيفي تشوفوا البنه. donc طلعت ال crème chantilly نتاعي، حطيتها في الفريجيدير تبرد، وخذيت هوني الزبده، زبدة ذايبه خليتها انا كيكا ذايبه بالعاني. نحط الزبدة نتاعي باش نحط معاها زوز والا 3 مغارف سكر، سكر عادي راهو، تنجموا تحطوا سكر glace، اما انا ماذا بيا السكر العادي. ونقعد نخلط فيها حتى لين السكر يذوب مع الزبدة. ومن بعد انا باش نزيد معاها شوية crème chantilly ملي حضرتها. في بالي نصور هوني، الحقيقة ما تصورتليش الوصفه. حطيت مع الزبدة مغرفتين ولا 3 crème chantilly، ديك كريمة وحدها حاضره. وبالنسبة لل crème chantilly الاولى اللي ركضتها معاكم، زدت معاها كعبتين flan ونعاود نخلطها مليح مليح. هذه بالحق يا البنات كريمة بنينه بنينه، وتجيكم في اي جاتو، في اي حاجة نتوما باش تعملوها، راهي بنينه على الاخر وسهلة كيما شفتوا. حضرت توا كل شيء. خذيت الصينية متاعي هذيا على خاطر كبيره، اول حاجه. ثاني حاجة فيسع فيسع تبرد لي الجاتو، يعني جربتها قبل كي نحطها فيسع فيسع يبرد فيها الجاتو. كهو خذيت البشكوتو متاعي، فرغته من الباكوات وبديت نغطس. وماذا بيكم هوني كي تبداو تغطسوا في البسكوي نتاعكم في القهوه، ما تخليوهوش برشا في القهوه، راهو يتفتفت من بعد يعذبكم كي تجيو تحطوا الكريم، يعني باش يعذبكم بعد في المونتاج نتاع الجاتو. وفما شكون يحط يرصف البشكوت الكل ويبدا يصب فوقه في القهوه. الطريقة ذيك الحقيقة انا ما نحبذش، خاطر تجي من بعد شايحه الجاتو كي تبداو تاكلوا فيها. donc كي تغطسوا القهوة نتاعكم، البشكوتو في القهوه، ماذا بيكم القهوة باردة بالطبيعة باش ما تتحرقوش. وباش ما تتفتفتش الكعب. الرصف بالطريقة هذه حطيت الكريمة الاولى اللي حضرتها معاكم بال crème chantilly وال flan. بالحق هذه جربوها وارجعوا لي قولوا لي شنو رايكم، وتجيكم في اي جاتو، في اي جاتو تجي الطريقة هذه. هوني حطيت رشه لوز، ونعاود بنفس الطريقة نحط البشكوتو. يعني عملت الطبقة الثانية هاوكا بشكوتو. سهلة برشا سهلة برشا، وكما قلت لكم راهو تتفنوا فيها نتوما بطريقتكم، تحطوا فيها اللي تحبوا واللي تشتهوا نتوما. هوني حطيت الكريمة الثانية اللي هي الزبدة وسكر و crème chantilly. نحب انا الحقيقة مطعم الزبدة في خبز الهوية يعجبني على الاخر. وحطيت في الوسط زاده صوص متاع التيراميسو، زاده محليها تبنن على الاخر. فما صوص زاده شوكولا بنينه بنينه على الاخر، نجموا تستعملوه، والا تذوبوا الشوكولاتة العادية، chocolat à tartiner اللي عندكم، نوع شوكولاتة انتم تحبوا بالطبيعة حسب ذوقكم. ونعاود نحط اللوز ونعاود نعمل فرشه اخرى اللي هي الاخرى، ثلاثة طبقات انا عملت البشكوتو، وحطيت الكريمة متاعي من فوق، ال crème chantilly وال flan حطيتها من فوق. نكمل نحلها فوق الجاتو متاعي كما تشوفوا. ديما تسيسوا هكا ب spatule كي تبداو تحلوا في الكريمة باش ما يتفتفت لكمش البشكوتو. وكهو هذه هي سهلة مهلة، وكما قلت لكم تخليوها تبرد، كان تحبوا تحطوها كيكا نصيف ساعة في ال congélateur تشد روحها، ومن بعد تهبطوها لوطة في الفريجيدير، وبعد تاع كيكا ساعتين ثلاثة تاكلوها تبدا باردة. صدقوني فيها السيف حويجة باردة وبنينة بنينة، وبالحق طيارة على الاخر. من بعد كي تبداو تاكلوا فيها تبدا عرفتك المبلولة طرية من داخل بالقهوة، مش تبدا شايحة ولا حاجة. جربوها ما تندموش، وسهلة كالصغيرات يحبوها كحويجة حلوة العشية، حتى الكبار زادا مش صغار. هوني بعد ما كملت زينت حطيت اللوز اللي قعد لي، حطيت ال Grand'Or زاد ال Grand'Or من بعد كي تبداو تاكلوا فيها يبدا يتكرمش بنا مش normal. وباش نحط الصوص نتاع الصوص تيراميسو هكا من فوق juste نزين به، هي مش باش تظهر mais juste على ال goût يعني حطيتها. وباش نغطيها وباش نحطها تبرد. نجموا زاده تحضروها من الليل وتخليوها تبرد وتفطروا بها الصباح زاده. المفيد تغطيوها ما تحطوهاش عريانه في الفريجيدير. وهذه هي هكا سهلة مهله، فيسع فيسع تحضر، والبنه مضمونه بالطبيعة. ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله زاده تجربوها وترجعوا لي في الكومنتاريات وتقولوا لي اللي جربها يقول لي شنو رايه. هذه هي حطيتها تبرد، ومن بعد انا حطيتها نص ساعة في ال congélateur الحقيقة، وحطيتها من بعد هبطها اللوطه ساعة في الفريجيدير. ومن بعد بالطبيعة انا عملتها العشية باش يعني لقيوت العشية الحقيقة. بعد كيكا ساعة ونص جبتها وقصيتها، نلقاها ما شاء الله شاده روحها في القصان. والبنه ما نحكي لكمش، تشوفوا وحدكم انتوما déjà تصويره تحكي وحدها. نحب نشكر هوني بالمناسبة الناس اللي سألت عليا وداد وينك. نحب نشكر برشا برشا عايدة، قناة عايدة بالحق يعطيها الصحة والله، ديما تكتب لي كومنتاريات وداد وينك وداد أرجع. يعيشك يا عايدة، عايش أختي ربي يبارك لك. ونحب زيدا نشكر أي وحدة بعثت لي message وسألت عليا، يعطيكم ألف صحة يعيشكم. أكيد راهو انا كيف يعني chaîne YouTube متاعي بالكيف، مانيش عملتها خدمة ولا حاجة، لا لا كيف كل ما تبدا هكا، كل ما نبدا مستحقه اني نصور، خاطر انا نحس في راحة نفسية كبيرة. راني كي نهبط فيديوهات على اليوتيوب الحقيقة نحس روحي مرتاحة، ونحس عبارة thérapie نعمل فيه روحي ياسر ياسر. فما شيخة فك التصوير وفك تهبيط الواحد الفيديو، يعني نبدا نقرا حتى في الكومنتاريات نتاعكم نتفرهد على الاخر، وهو غرام يعني. انا الحق ديما نقولها مانيش عملتها خدمة الحقيقة نتاع ربي، اكلي باش نهبط ديما والكل. كي نبدا عندي وقت، كي نبدا عامله حاجة بنينه ونحب نشاركها معاكم، راني ما نبخلش ونهبطها فيديو. ما تبخلوش انتم عليا بركة بالكومنتاريات نتاعكم اللي بالحق تشجعني على الاخر. شوفوا هوني البنات قصيت morceau بسم الله وما شاء الله قدهيش عالية. مشخشخه وتحب الراي، بنينه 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 ما نحكي لكمش. صدقوني اتاكلت الكل، ما قعدت فيها حتى شيء، بسم الله وما شاء الله. الصغار شيخوا عليها، ياسر بنينه. وشوفوا كيف نقصها طريه، والبسكوي ماهوش شايح من داخل، مبلوله، ماخذة غرضها في الشرب، شربة بالكداية القهوة، مطعم القهوة مع ال flan مع الزبدة مع الصوص تيراميسو. حسيلو فما خليط ياسر ياسر بنينة، اك le goût متاع ال sauce tiramisu والقهوة والزبدة عطات حاجة بنينة على الاخر. نتصور حتى بالكاكاوية البنات تجي ياسر بنينة في بلاصة اللوز، خاطر الكاكاوية عندها goût قوي وبنينة برشا. donc هذه هي الوصفة متاعي لليوم، ان شاء الله يا ربي عجبتكم. ما تبخلوش عليها، كي نعرف الناس الكل هكا تشتهي حويجة حلوة في الصيف، ما تبخلوش الحقيقة، اعملوا في الدار. شوفوا كالمنظر من داخل، بسم الله وما شاء الله، قديش عالية ومرتوبة ومزيانة ما شاء الله. حسيلو البنات، نخليكم تافيكا، ان شاء الله يا ربي فيديو اليوم عجبكم، وان شاء الله نرجع لكم في فيديوهات جدد. نحبكم برشا، ان شاء الله تكونوا بخير.